السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طبق اليوم كتير سهل وبيتحضر بسرعة. هو طبق آسيوي، بالضبط من الصين. دجاج حامض وحلو صراحة. في مذاق يعني كتير كتير حلو. بس بتمنى تجربونه إن شاء الله وبيعجبكم إن شاء الله. يلا بخليكم مع الحلقة، والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم مشاهدينا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج ملح سكر اللي غادي يكون معكم كل يوم طيلة شهر رمضان على شاشة الام بي سي 5 بشهيوات ووصفات لذيذة ومتنوعة. اليوم محضرين لكم واحد الطبق اللي الاصول ديالو اسيوية وبزاف ديال البلدان العربية كذلك كيحضروه وكيحبوه، بلدان الشرق الاوسط كذلك. فعلاش لا اليوم نشوفوا هذا الطبق واللي المكونات ديالو اصلا سهلة وبسيطة ومتوفرة في كل بيت. مرحبا شاف لمياء. مرحبا بك لا دنيا، مرحبا بالمشاهدين الاعزاء. اليوم قررت ندير لكم واحد الطبق من اسيا بحال اللي قالت دنيا، تحديدا من الصين، والناس كلشي كيبغيوه، اللي هو الدجاج الحامض حلو، وغنرافقوه بالروز ديالو اللي هو لو ري كونطوني اللي غادي يكون بالخضره، وغادي نديرو معاه لوف البيض ديالو. اي نمشيو نشوفوا المكونات اشاف. بيان سور. الوغ عندي هنايا الدجاج، صدر ديال الدجاج مقطعاه مغسلاه ومرقداه شويه ديال صويا صوص. هذا اللي غادي نبداو، غادي نديروا له الباتر ديالو اللي هو غادي باش يتقل عندنا. غادي نديروا طحين، شويه ديال النشا، شويه ديال البيكينغ باودر اللي هي الخميره ديال الخميره ديال الحلوه، باش كيعطينا. غنقليوه جوج ديال المرات. الوغ وغادي نرافقوه، غيكون معنا لاصوص ديال سويت اند ساور، غادي نخدموها بالكيتشب، مطيشه د الحك، الخل، ها هو دا الخل والسكر. الخل الابيض هو نيت الوايت رايس فينيجر، وغادي نديرو معاه السكر اللي هو هذا البني اللي كيعطينا واحد المذاق زويون. طبعا غنبهروا بالملحه والابزار ديالنا. وعندنا بور لو ري غادي يكون فيه الخضار ديالنا اللي هو الفلفله، كاع لي كولور اللي عندكم اللي بغيتو، الجلبانه، بور الدجاج غيكون معاه حتى الاناناس لانه سويت اند ساور. بون غيكون في الرز الجلبانه، الفلفله، لي كاروت، الخضر، البصله الخضاريه، تويمه، وغتشوفوا كي غنديروه معنا، وغيكون الرز مسلوق بيان سور. الرز هو ديما تيجي مع الاساس ديالها، خاص يكون دجاج. هما بالجانب ديالو خاص يكون الرز. الاسيويين كياكلوا الرز، الرز، ثقافتهم رز. اكزاكتومون. حنايا كناكلوا الخبز وما كياكلوا الرز. اييه داكوغ. دونك نبداو. هنايا سخنت الزويته ديالي باش نبدا نخلط هادي معكم كيف ما العاده. شاف لمياء، واش الزيت اللي درنا زيت مخلطه؟ زيت نقدروا لا لا نعتمدوا لا، زيت هذا زيتون ولا لا لا زيت القلي غادي نديرو الزيت النباتيه. اوكي، زيت نقليو نباتيه فوالا. الدجاج. غادي نحطوه في التقديم ديالي، نوريكم هذا باش تقدموه بطريقه زوينه. كيشهي العين، كتاكل قبل من الكرش، قبل من المذاق نفسه. غادي نبركوا عليه باش ما يتحلش لينا. هذه بالنسبه زعما الطريقه ديال التقديم ديالو باش يبقى لنا الرز متماسك، ولا في النظره زوين كذلك. باش نقدروا نديروا بحال دابا عندنا حنايا طاوله الطعام المغربيه كتكون مدوره، باش نديروا كل حدا اي من الموجودين نديروا حداه باش من هذا لحقاش رمضان كيجيب الضيفان بزاف بيان سور. ودابا مع هذا الشيء اللي كاين مع كورونا ما كاينش تجمعات بزاف، ولكن نحاولوا قدر الامكان حتى اذا تجمعنا يكون هذاك الشيء بسيط وقليل بيناتنا. اكزاكتومون. الوغ سي تو. غادي نديروا له واحد شويه ديال الزويوقات من الفوق باش يكون عندنا واحد الطبق جميل. وهذا هو. يعطيك الصحه الشيف، وخليكم معنا مشاهدينا باش تشوفوا طريقه تقديمنا لهذا الطبق الغزال في الطابله ديالنا ديال اليوم.
يعطيك الصحة شيف. شفنا طريقة تحضير جدا رائعة والطبق نفسه غزال ومميز وطريقة تقديم اللي درتي كتفني لينا كل مرة. الله يعطيك الصحة وشكرا بزاف.